بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إخواني الكرام، كنت قاعد على البحر اليوم 4/7/2021، وجاني واحد يمشي حافي وهو في 65 من العمر، اسمه الأخ صلاح الغربلي أبو مشاري، جزاه الله خير. وقال لي: أخي العزيز، ليش لابس نعال وقاعد على البحر؟ ليش ما تمشي حافي؟ قلت له: لأن أنا جاي أسبح يعني. قال: لا، ترى أنا كنت ما أمشي من قبل 6 سنوات إلا على عكاز، وكان فيني ضغط وفيني سكر وفيني قولون، وركبي يعني كتبوا لي الأطباء أن يسوون لي عملية يبدلون ركبي، لكن الحمد لله سبحانه وتعالى. يقول: الله ألهمني ودخلت على اليوتيوب وشفت دكتور أمريكي اسمه ديفيد وولف. هذا الدكتور يقول: امشوا على رمل البحر وانتم حفاي وراح تشوفون النتيجة، حيث أن الكهرباء الموجبة راح تطلع منكم وبيمشيكم على الرمل وستكونون يعني بخير وعافية. يقول: والله مشيت أول يوم على عكازة، يقول إلى 6 يوم، يقول: والحمد لله ولا أنا بخير. يقول: من 6 سنوات إلى اليوم وأنا مواظب على مشي 3 ساعة على رمل البحر. يقول: حتى من فرحتي من عقب أسبوع من المشي، يقول: قمت أصعد الدرج وانزل واصعد وانزل في بيتنا من فرحتي اني قمت امشي وقمت اعتمد على نفسي بدون عكازة في المشي. اخواني الكرام، انصحكم بالتجربة اللي يعانون من خشونة في الركب بهذه التجربة، عسى ان سبحانه وتعالى ان يعني يوفقكم لما يحب ويرضى. اخوكم جمال آل